السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني في قناة بيت الربح. فيديو جديد على قناة حول مجال الربح من الانترنت. إذا كنت أخي أختي تشاهد القناة لأول مرة قم بالاشتراك في القناة وتفعيل خاصية الجرس لكل جديد. إثبات سحب جديد يا أخواني سنقوم به من هذا الموقع، موقع ديفي بانك. الموقع يا أخواني هذا هو الموقع. أنا أقوم بشرح الموقع يا أخواني من أجل الحصول على مكافأة $1 التي يعطيها الموقع. هنا تجد الموقع يا أخواني ديفي بانك، بوابتك إلى خدمات الأكثر ربحية. هنا تجد شركاء الموقع، وهنا الثقة التي تحتاجها للاستثمارات المشفرة، أرباح عالية الفائدة. هنا كسب الحد الأدنى 12%، كسب ما يصل إلى 20% مع المسوقين بالعمولة. هنا إجمالي القيمة المقفلة 66 ألف مليار دولار يا أخواني. هنا بعض العملات الرقمية. هنا كما قلت كسب الحد الأدنى 12%. وهناك الداشبورد أو واجهة الموقع عند الدخول إلى الموقع، واجهة بسيطة. هنا بعض الإحصائيات عن الموقع يا أخواني. هنا تجد حساباتهم على مواقع التواصل الاجتماعي سواء تويتر، الفيسبوك أو انستغرام أو تيليجرام، وهنا إدارة تقوم بالتواصل معهم. وهنا قناتهم على التليجرام يا أخواني، إدارة التواصل. وهنا تجد إلى قمنا بالذهاب إلى الفوق يا أخواني، الذهاب إلى الأعلى. هنا نجد جميع المدفوعات في الموقع، نقوم بالضغط عليها لنرى جميع المدفوعات من الموقع عن طريق عدة عملات رقمية. ننتظر التحميل يا أخواني. هنا عن طريق SDT يا اخواني، ثم عن طريق التوكوين، عن طريق ترون، ليتكوين، بيتكوين، الريبل. هنا عن طريق ليتكوين، توكوين، بيتكوين، عدة عملات رقمية يا اخواني، اخر المدفوعات يا اخواني في الموقع. وهنا مقابل الدولار بمقابل العملات الرقمية بالدولار. طريقة التسجيل في الموقع يا اخواني سأترك لكم رابط التسجيل في صندوق الوصف. اول شيء نضغط على انشاء حساب. هنا نضع اليوزر نيم واسم المستخدم، ثم عنوان البريد الإلكتروني، ثم كلمة المرور، تأكيد كلمة المرور. هنا نختار أي سؤال ثم نقوم بالإجابة عليه هنا، ثم نوافق على هذه الشروط، ثم نضغط على اشتراك. أنا مسجل في الموقع سأقوم بالدخول إليه. هنا أضع اليوزر نيم ثم الباسورد، ثم أضغط على تسجيل الدخول. هنا أختار العملة والمحفظة التي أريد أن أقوم بالاستثمار بها. يمكن تغيير المحفظة عند الدخول الموقع. أختار عملة التوكوين، أنا مستثمر عن طريق التوكوين. وهذا واجهة الموقع يا أخواني أو الداشبورد. هنا تجد انفيستي، إدارة تقوم بالاستثمار في الموقع، ويدراو، ثم الهيستوري، ثم الريفري. هنا لدي في البالانس 17 و75 حوالي $3.5 من عملة التوكوين. هذا ما قمت باستثماره في الموقع. هنا تقوم بحساب الأرباح، مثلا تريد أن تقوم باستثمار 500 توكوين، وهو يعطيك الأرباح كل ساعة، وهذه الأرباح كل يوم يا أخواني. بالنسبة لطريقة الإيداع عن طريق الدوكوين، نضغط على انفيستا. الحد الأدنى للاستثمار هو 20 دوكوين في الموقع. ونختار عن طريق إعادة الاستثمار من البالانس لدينا، ثم عن طريق المحفظة مباشرة نضغط هكذا عن طريق المحفظة. الحد الأدنى للاستثمار هو 20 دوكوين يا أخواني. هنا نقوم بعمل كوبي لهذا العنوان، ثم نقوم بإرسال لهم أكثر من 20 دوكوين. مثلا نريد أن نقوم بالاستثمار عن طريق عملة أخرى، مثلا عن طريق عملة زيكاش. نختار عملة زيكاش هكذا. هنا تجي كما قلت بالنسبة للاستثمار نقوم مثلا نريد أن نقوم باستثمار 0.1. الزكاش تعطيك هذه الأرباح كل ساعة، وهذه الأرباح بالنسبة لليوم. هنا نضغط على انفيست هكذا، استثمار في الموقع. نختار عن طريق المحفظة. الحد الأدنى للاستثمار عن طريق الزكاش هو 0.03. نقوم بعمل كوبي لهذا العنوان، ثم نقوم بإرسال لهم أكثر من هذه الكمية. مثلا نريد أن نقوم بالاستثمار عن طريق عملة، عن طريق الريبل. نختار عملة الريبل هكذا، ثم نضغط على انفيست هكذا، ثم نضغط على ديبوزيت فروم واليت. الحد الأدنى للاستثمار عن طريق الريبل هو 7 ريبل يا أخواني. نقوم بعمل كوبي، ثم نقوم بإرسال لهم هذه الكمية إلى هذا العنوان، عنوان محفظة الريبل. سأختار يا أخواني أنا مستثمر عن طريق الدوكوين، أختار عملة الدوكوين هكذا. وهنا أجي الهيستوري، أضغط على هيستوري. هنا جميع المعاملات، سواء الأرباح تضاف كل ساعة. هنا يا أخواني الأرباح تضاف كل ساعة. ثم هنا تجد ديبوزيت الإيداع الذي قمنا به، الإيرني بيمو، السحوبات من الموقع. ثم بالنسبة لرابط الإحالة هنا، هذا هو رابط الإحالة. تجد رابط الإحالة هنا، إدارة تقوم بدعوة أصدقاء الأعمال الموقع. هذا هو رابط الإحالة. بالنسبة لطريقة السحب في الموقع يا أخواني سهلة. نضغط على ويدراو، سأقوم بإثبات سحب 17. هنا أضع عنوان محفظة الدوكوين. إذا أردنا أن نقوم بتغيير المحفظة نضغط على إيديت هنا، ثم نضع ماكسيمو هكذا 17.75 دوكوين، ثم نضغط على بروسيس هكذا. وقد تم السحب يا أخواني بنجاح. نذهب إلى محفظة دوكشي لنرى السحب إذا وصل إلى المحفظة.
وهذا هو السحب يا أخواني، وصل إلى المحفظة 17.75 دوك، ننتظر حتى يتم عمل كونفيرم للمعاملة على محفظة دوكشي. كما قلت هذا هو السحب يا أخواني. هذا كل ما لدينا أخواني في هذا الموقع. أتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل خاصة الجرس لكم كل جديد. شكرا لكم يا أخواني على الدعم.